مع اتجاه الأسلحة العسكرية ذات العيار الصغير، يحتاج الجيش الأمريكي بشكل عاجل إلى مدفع رشاش من عيار صغير كسلاح للدعم الناري. لذلك اقترحت خدمة المشاة الأمريكية الحاجة إلى ذخيرة ذات 200 طلقة لا يمكن أن يتجاوز الوزن 10 كيلوغراما. مدفع رشاش خفيف يصل مداه إلى أكثر من 800 متر، يدعم كلا من النيران والحركة مع وجود الهدف في متناول اليد. بدأ مطور الأسلحة الصغيرة بالجيش الأمريكي في النظر في عيار السلاح. إذا تم استخدام ذخيرة الناتو القياسية مقاس 7.62 ملم، فيجب أن تكون ذات وزن زائد. لكن رصاصة 5.56 ملم ليست قوية بما فيه الكفاية. قام باحثو الأسلحة الصغيرة في ذلك الوقت بتقييم عدد كبير من الأسلحة من 5.56 ملم إلى 7.62 ملم. تم اقتراح أكثر من 1000 تصميم مختلف. قرر قسم الاستخدام والتطوير النهائي بالإجماع اعتماد رصاصة جديدة من عيار 6 ملم. المقذوف الجديد طويل نسبياً ويزن 6.8 جراما، وسرعته الابتدائية 747 متراً في الثانية، على الرغم من أنه أقل بكثير من خرطوشة M1935.56 mm، لكن وزن المقذوف يتضاعف تقريباً. مع رصاصة ذات قطر كبير يمكن إنتاج أداة تتبع موثوقة يصل طول مساره البصري إلى 800 متر، ويجب أن يكون مرئياً بوضوح. في الوقت نفسه يمكن لقوة الاختراق للأهداف الصعبة على مسافة 800 متر اختراق خوذة فولاذية على الأقل، لكن حتى النهاية أو استخدم رصاصة من عيار 5.56 ملم، والتي سيكون لها مدى فعال يزيد عن 800 متر، تغير إلى حوالي 800 متر. وفي ديسمبر 1974 الولايات المتحدة تجري اختبار إنهاء التصميم وأول اختبار للقوات. المشاركة في الاختيار هي نموذج بندقية إكسام شرطة 233 التي طورتها شركة ميمون. النموذج الأولي للبندقية إكسام 234 من فوضى روكون. إكسام 235 مختبر رودمان. مدفع رشاش بلجيكي نايفاي مينيمي عيار 5.56 ملم. وهذا هو أحدث M249 وM16 مع برميل ثقيل. ومدفع رشاش من طراز HK 23E1 5.56 ملم من ألمانيا الغربية. اختبر الجيش الأمريكي هذه الأسلحة النارية. الأول هو الاختبار غير المكلف، بما في ذلك قياس الأبعاد، واختبار قابلية تبديل المكونات إلى، ثم جاء اختبار الرماية، بما في ذلك اختبار توهج الكمامة والضوضاء في الميدان، ومسح كل 2000 طلقة تم إطلاقها. انغمس في مياه البحر المالحة لفترة طويلة، ثم قم بالتحميل والانطلاق دون أي مسح، حتى أنه تم إطلاق 700 طلقة في 5 دقائق بمعدلات إطلاق مختلفة من 170 درجة مئوية إلى 18 درجة مئوية. في اختبارات الموثوقية كان معدل فشل M249 أقل من معدل فشل الأنظمة الأخرى المرشحة. في اختبار معدل الضرب النهائي فقط M249 استوفى متطلباته. إن الأمر يتعلق فقط بوجود بعض المشاكل الخطيرة مع M249 في الاستخدام الفعلي. على سبيل المثال الموثوقية الضعيفة، الانتشار المفرط للرصاص، الزوايا الحادة غالبا ما تقطع مطلق النار، غالبا ما يتم القبض على بدلات المظليين بواسطة المقبض الثابت، غالبا ما يحرق البرميل الساخن أصابع المستخدم إلى. لذا قام تائفين بسلسلة من التحسينات، بما في ذلك التبديل إلى مقبض قابل للطي، إضافة واقي أنبوب، اعتماد عازلة الارتداد المائية الجديدة إلى. يعتمد المدفع الرشاش الخفيف M249 المحصن على مبدأ التبريد بالهواء المضغوط والهواء. يمكن أيضا استبدال البرميل بسرعة. هذا يوفر على المدفعي إضاعة الوقت في إصلاح البرميل في حالة فشلها أو ارتفاع درجة حرارتها. يوجد أيضا بيبود قابل للطي في المقدمة أسفل واقيا. مثل هذا التصميم يسهل نشر الدعم الناري المستمر. ويمكن أن تتوافق أيضا مع حوامل ثابتة ورفوف إطلاق نار للمركبة. ولدى M249 أيضا تصميم فريد في عالم اليوم، أي أن هناك 3 طرق لتزويد الذخيرة. قم بتغذية السلسلة المعلقة وصندوق السلسلة والمجلة على التوالي. توجد فتحة مجلة أسفل دليل الرصاص على الجانب الأيسر من جهاز الاستقبال. لكن في الطرز اللاحقة للقوات البحرية الأمريكية الخاصة تم إلغاء فتحة المجلة، أي تم إلغاء طريقة تغذية المجلة. في الوقت نفسه يمكن إطلاق M249 في وضع الوقوف أو أثناء الحركة. يمكن استخدامها أيضا لإقامة مواقع إطلاق النار كسلاح دعم فرقة للجيش الأمريكي. يمكن أن يوفر قوة نيران قمعية مكثفة وقوية. في الماضي كان المدفع الرشاش M60 عيار 7.62 ملم يتطلب من 2 إلى 3 أشخاص لتوفير الدعم الناري.
ولا يتطلب الأمر سوى جندي واحد لتشغيل وصيانة. أخف وزناً ورصاصة من M60. كما أن الطراز M249 نفسه مزود أيضاً بثنائي الأرجل القابل للطي. يتوافق أيضاً مع حامل ثلاثي القوائم M2 ثابت. يمكن استبداله للمخزون والبرميل حسب اختياره. يمكن تجهيز M249 المحصن أو المحدث بمعدات أخرى من خلال سكة التوجيه. الملحقات التكتيكية مثل مؤشرات الليزر والمشاهد. في التحسينات اللاحقة، اشتق مدفع رشاش M249 عدة طرز. دعونا نلقي نظرة على وزنه الخفيف أخيراً. بعد عدة حروب محلية، يكتشف الجيش الأمريكي أن M249 لا يزال ثقيلاً للغاية. وفقاً للوائح الميدانية للجيش الأمريكي، يجب أن يحمل فرد المدفع الرشاش مدفع رشاش واحد على الأقل في القتال. عدد 3 أحزمة رصاص بسعة 200 طلقة. وصلت هذه الأوزان إلى ما يقرب من 17 كيلو جراما. يزن مدفع رشاش خفيف M249 7.7 كيلو جراما. يزن كل حزام حوالي 3 كيلو جراما، بالإضافة إلى الخوذات والدروع الواقية للبدن وزجاجات المياه والحصص الغذائية وغيرها من معدات المعلومات وأسلحة الدفاع عن النفس عن قرب. الثقيلة ستكون واحدة من أقل الوحدات حركة في الفصيلة، ولإعطاء المدافع الرشاشة نفس القدرة على الحركة مثل القناصين دون خسارة القتال. خفض وزن الأسلحة النارية والذخيرة إلى النصف على الأقل. تقع هذه المهمة على عاتق لجنة تخطيط الأسلحة الصغيرة بالجيش الأمريكي جيساب. تشتمل الخطة على نوعين من المدافع: رشاش خفيف M249 ومدفع رشاش متوسط M240. كلا النوعين من الأسلحة يستخدمان نفس مبدأ إطلاق النار. أجزاء قابلة للتبديل. الهدف هو تقليل وزن المسدس بنسبة، خفض وزن الذخيرة بنسبة. يمكن أيضاً تسمية هذا السلاح الناري الجديد باسم لاست مدفع رشاش خفيف. لضمان نجاح المشروع، يقسم جيساب شركات الأسلحة المشاركة في العطاء إلى فئتين. دعهم يجرون البحث والتطوير وفقاً لهاتين الفكرتين، ثم اجمع مزايا كل شركة وأخيراً وضع اللمسات الأخيرة على الخطة النهائية. قادت مجموعة يومز المجموعة الأولى من تحسينات الترقية. المجموعة الثانية تتكون من جنرال ديناميكس ومصنع بيكاتين التابع للجيش، مسؤول بشكل رئيسي عن البحث عن تكنولوجيا الذخيرة بدون غلاف. لقد أثبتت الحقائق أنه على الرغم من أن هذا النهج شامل، كما تسبب في إهدار خطير للوقت والمال. المحتوى الأساسي للوزن الخفيف هو تطوير ذخيرة بدون غلاف. جدير بالذكر أنه عندما طور الجيش الأمريكي ذخيرة بدون غلاف، مصمم أيضاً للرصاص البلاستيكي الغاطس حسب معنى الجيش الأمريكي، وهذا يعني أنه في حالة فشل الرصاصة التي لا تحتوي على غلاف، فلا يزال من الممكن استخدام الرصاصة البلاستيكية. الرصاصة المغمورة في العلبة البلاستيكية الحالية ناضجة تماماً. دقة إطلاق النار وقوة الاختراق ولهب كمامة ومؤشرات أخرى، ما لا يقل عن المدافع الرشاشة ذات الصفة المعدنية التقليدية. بالمقارنة مع الأخير، تم تقليل الحجم والوزن بشكل كبير. وسلسلة الرصاص مصنوعة أيضاً من البلاستيك بدرجة حرارة عالية، محمولة وصعبة. أما بالنسبة لتطوير الذخيرة بدون غلاف، بدأت القوى العسكرية مثل الولايات المتحدة وألمانيا بالفعل في تطويرها. ومع ذلك، بسبب صعوبة البحث العلمي، كان البحث والتطوير في بلدان مختلفة في حالة متقطعة. والسبب هو الاحتراق التلقائي للذخائر الصغيرة التي ليس لها غلاف. ستزداد درجة حرارة جسم البندقية بسرعة عندما يتم إطلاق البندقية بسرعة عالية. هذا له تأثير ضئيل على البنادق التي تستخدم الذخائر الصغيرة التقليدية ذات القذائف المعدنية، لأن غلاف الرصاص يعمل كعزل حراري بعد دخول غرفة البندقية. في الوقت نفسه، يمكن أن يزيل الشحن والقصف المتكرر كمية كبيرة من الحرارة، ولكن عند استخدام الرصاص بدون غلاف، لأن نواة ذخائرها الصغيرة مكشوفة، عندما تتجاوز درجة حرارة حبرة البندقية نقطة اشتعال المادة المتفجرة، بمجرد تحميل الرصاصة سوف تشتعل من تلقاء نفسها. هذا هو السبب في أنه من الصعب إطلاق عشرات الطلقات على التوالي بمسدس بدون غلاف. في حالة عدم وجود خرطوشة معدنية، فإن إغلاق الغاز بعد انفجار نواة الذخيرة الفرعية يحتاج تماماً إلى الاعتماد على الترباس. انتهى بمزلاج على الطرف الخلفي للبرميل. من الواضح أن هذا يضع متطلبات أعلى على عملية تصميم وتصنيع البرغ. وعندما تكون رصاصة البنادق عديمة الغلاف لها ذخائر فاشلة، كما لا يمكن رمي الذخائر الفاشلة يدوياً مثل البندقية التقليدية، كان اختيار مهندسي فريق مشروع إلسات هو دفع المتفجر إلى الأمام خارج الغرفة. قد يكون هذا هو الحل الأنسب. بالإضافة إلى ذلك، فإن الرصاص الذي لا يحتوي على غلاف هو عرضة للرطوبة والنار بسبب نواة الذخيرة الصغيرة المكشوفة. سيؤدي هذا أيضاً إلى سلسلة من المشكلات.
ومع ذلك بعد عدة سنوات من البحث والتطوير تقدم المدفع الرشاش الأخير ليس سيئا في الواقع. مرة أخرى في 16 عاما سيختبرها الجيش الأمريكي باستخدام M249. النتيجة لا شك فيها، ردود فعل الجنود إيجابية بالنسبة لإلسات. إنه أخف وزنا وينخفض ارتداد المدفع الرشاش بشكل كبير، حتى إلسات أكثر دقة من M249. ومع ذلك يخطط الجيش الأمريكي أيضا لتحسين مدفع رشاش إلسات الخفيف، بما في ذلك التكنولوجيا لتحسين الرصاص. يتغير حجم الرصاص لتحسين الفعالية القتالية، بالإضافة إلى الإلكترونيات المتكاملة مثل إعداد الذخيرة المتبقي، مشاهد ليزر، مشاهد بصرية، محدد المد. يقوم الجيش الأمريكي بتطوير نوع رصاصة ذات غلاف بلاستيكي. إنه ليس صعبا جدا، لكن سلاح مشاة البحرية الأمريكية يريد نوعا مختلفا من الرصاصة التي لا تحتوي على كيس النقطة قد تمر بضع سنوات قبل ظهور المزيد من الأخبار. فيديو اليوم هنا. ما رأيك في المدفع الرشاش الأخير بدون غلاف؟ يرجى ترك تعليق أسفل الفيديو. أراك المرة القادمة.